Hold up. Yeah. Swirl. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم سيوف جيمر، رجعت لكم فيديو جديد. هذا الفيديو عن كيفية زيادة ذخيرة البازوكا والسلاح ال LGR. خل اعلمكم. هو طبعا ما لقيت اي شرح باليوتيوب، فيمكن انا اول واحد منزله. خل اشوفكم شلون. لما تروح على فئة المسلح تريد تزيد ذخيرة مثلا البازوكا وجميع اسلحة المسلح، يعني قاذفات القنابل، عندك ال LGR، هذا السلاح، الزاب، هاي شو اسمها، الستر، ما ادري شلون، البازوكا، فيعني جميع قاذفات القنابل تزيد ذخيرتها عبر خطوة سهلة جدا. هاي اعلان خليه يروح، ما عليك، بس طب على هاي شوفها في مال المسلح، دوس عليها. عندك هاي المهارات، هاي شوفوها، عندك هاي المهارة شوفها، هاي طالعت لك عليها نقطة بيضة. هاي المهارة شوف ايش طالع لك هنا. عندك يقول متفجر، يقول مرتبة 1 زيادة أقصى مخزون من الصواريخ بنسبة 1. يعني هسه عندك هاي البازوكا أنا كاتب بيها بس 2. المهم ذخيرتها صاروخ 1. شلون تزيد ذخيرتها؟ عبر هاي، إذا طورت هاي المهارة يزيد لك، يصير عندك صاروخين. إذا طورتها مرتين، شوفوا هاي جواها نقطتين، إذا طورتها مرتين يزيد المخزون بنسبة 2، يعني يصير عندك 3 صواريخ بالبازوكا. أما بالنسبة لل LGR همينة يزيد عندك 2 قنابل، يعني اللي يحب يلعب بيهن. أنا أصلا ما أعرف ألعب بيهن ولا أعرف أضرب بيهن، وخصوصا هذا السلاح أموت منه. هذا هم يزيد لك ذخيرته. أحب ألعب بالبازوكا وما مو كلش أعرف بيها، ترى اللي يلعب بالبازوكا مو نوب من هسه أقول لكم. فشباب هو هذا شرح بسيط حبيت أقول لكم إياه، وما حد هسه لو تدور باليوتيوب كله تكتب كيفية زيادة ذخيرة البازوكا ما تلقى. هاي هنا خل أعيد لكم من جديد. طب على تعبئة الذخيرة تروح على هاي المسلح تدوس عليها، هاي متفجر، زيادة أقصى مخزون من الصواريخ بنسبة 1، تطورها ب6 نقاط مهارة. شلون تحصل على نقاط المهارة؟ من هنا طب تلعب متعدد اللاعبين، كل ما ترتفع مستوى يعطيك 1 نقاط مهارة. شلون تعرف انت عندك نقاط مهارة؟ همينة نفس المكان، ترجع على مالتي المسلح، هاي شوف، او على اي فئة يقولك متوفر 1 نقاط مهارة. اذا شباب هذا شرح بسيط جبت لكم اياه، اتمنى تستفادوا منه. فلا تنسى اللايك والاشتراك، وحاب اوضح ببداية المقطع، العفو بنهاية المقطع يا بدايته، انه شوية راح انقطع عن ام سي فايف لان اكو مشكلة باللعبة، لما ادخل اونلاين ما يبقى التحميل ربع وما يكتمل. فاذا شباب هذا شرح بسيط، ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله حبيتوه. فوصلنا لنهاية الحلقة، لا تنسى تدعمنا بلايك وسبسكرايب ومشاركة. مع السلامة، ولا تنسى تنشر رابط القناة، وان شاء الله باكر راح، الفيديو الجاي ان شاء الله راح اعلن صفحتي بالفيسبوك مال القناة. مع السلامة.